بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا عملاء توتال الكرام، أهلا بيكم. النهاردة هنعرض مع بعضنا عن أقوى منتج من منتجات توتال، المكنسة الروبوت. زي ما توتال عودتنا منتجاتها القوية، المكنسة الروبوت هنشوفوها مع بعضينا بتشتغل ازاي. مكنسة ده الجهاز، هنا ده التخزين، ده التنظيف، الجهاز بيجي مع الشحن. وصلة فقط عشان لو الفيشة مختلفة من النظام الأوروبي. شغلوها على الجهاز من تحت اهو، حساسات، مكانس، طبعا هي زي ما شايفينها بتلف في البيت بالكامل. تنظيف مستمر، حساسات عالية جدا، تصطدم بأي جسم. هي شغلها عشوائي. طبعا قوتها حضراتكم شايفينها، زقت الكرتونة ومشيتها. هي بتقعد تلف في البيت كده وتنضف. طبعا زي ما حضراتكم شفتوا المكنسة قوة عالية جدا. طبعا ما قدرناش نجربوها في المحل، قلنا نجربوها في البيت احسن، لان حضراتكم استخدموها في البيت. وادي مخزن بتاعها، طبعا حضرتك تقدروا تشوفوا يعني في الثواني اللي اشتغلت فيها دي لمت قد ايه. ان شاء الله منتج يعجبكم من توتال. شكرا.